عندي ال permis. امتى دوزتي؟ فاش وقت؟ والله الا عندي. امتى؟ هو تدوزتو هذا في هذه شهرين باش خرجت لي الورقه، وفي نهار 7 في الشهر تخرج لي la carte. صافي دوزتي؟ دوزت ونجحت وشديت ال permis. لا لا لا، هادو اش من هاد الجيل ديال 2000 طالع بجد وليدي. 2006. 2006 عاد، اي انا عقل 2006 على البارح اصاحبي. هي البارح، والله الا هي البارح بالله. والله عاد والله الا العظيم الا غير البارح اصاحبي. يا سلام. ايوا شوفي، هادشي اللي عطا الله دابا، ما رضيتيش بالقانون الموجود، راه دخلوا عندك 3000. شوفي الناس يدخلوا عندك وشوفي اللي بغيتي يسرك، صافي. ما شاء الله، كل خير ان شاء الله. والله يسخر لك الامور. صافي سالينا، وشكرا لك الخير. سلام عليك، تهلا لي في راسك. ولكن ما كاينش شي زغريته، انا ما كاينش شي زغريته. انا غنزغرت حيت هبطتك. الله يسهل عليك اخويا معاذ. اخوان، دابا قول لي انت الصباغه كتخدم يوميا؟ اه، تنخدم، تنبريكولي في الصباغه، تنخدم مع الدراري في الصباغه، اللي تيعيط لي تنمشي نخدم معاه. وشحال تخدم معاه الساعه؟ تنخدم معاه ماشي الساعه، انا تنخدم في النهار كامل تيتقام عليا بشي 60 اورو، 70 اورو هكا. كتخلص ب 60 اورو النهار؟ اه. منيش كتبدا؟ من 8 حتى ل 5 ديال العشيه. اول من 8 الصباح حتى ل 5 العشيه. وفاش كتخدم شنو كتخدم؟ صافي الصباغه، تنضرب ال rouleau، لا كان الحكان ولا شي حاجة بحال هكا، لا ندوي. الله يسهل عليك اخويا. امين اخويا معاذ، الله يسهل عليك. الوريقات ديالك، ومن هذا المنبر انا كندير نداء لهذا الشاب هذا الوسيم. الله يرحم لك الوالدين اخويا معاذ، الله يسهل عليك. وانتم عارفين خصوصا دابا هادو اللي تيخدموا، اي واحد غيخدموا راه غادي يعطيه اقل salaire في الكون. علاش؟ حيت اي انسان هنا في اوروبا ما عندوش الوريقات، انت تخدم مع العرب اكيد. اي مع العرب. تخدم مع العرب. مع العرب، وكاين اللي تيقول لك تتخدم معاه، وفاش تجي تخلص يقول لك حقا دابا ندوز لك، وما يجي يدوز لك ما والو. شوف عربي، هذه بحكم التجربة ديالي في اوروبا، عربي الا خدم عربي بحاله في اوروبا وعرفوا ما عندوش الوراق، غادي يستغلك à fond. غيستغلك à fond، غيحاول يستغلك ما امكن، وغادي يحاول ينقص لك كل شيء ما امكن، ويحاول يخدمك بالقليل. بالقليل صح. فهمتي؟ باش نكونوا واضحين. وعاد دابا انت راجل، انت راجل حمد الله، خصك تشوف البنات اللي مساكن تيجيو الاوراق وتيخدموا صحاب المطاعم، الله يحسن العوان اخويا مولاي. وملي تتسالي الخدمة تيقول لها يلاه دوزي دوزي للبرتوش. الله يحسن العوان بصح كاين. ما كتبغيش كيقول لها يا تقولي يا نصيفطك نخرجك للبرد. وكتولي كتستجب ليه وكتمتثل الاوامر ديالو. هذا راه عربي، وهذه راه هضره واقعية. يقول لها يا زيدي يا ندير ولا ندير. كاين. هذا راه مسلم وعربي، هذا راه هو الواقع ديال اوروبا. دابا الناس اللي بغاو يحاربوا، البنات اللي باغيين يحاربوا اوروبا، سمعوا هذا هو الواقع. راه اقسم بالله العلي العظيم الى اغلبية على هذا الحال، راه الناس ما بقاش في قلبها الرحمة ولا الشر، خصوصا الناس هنا في اوروبا. راه تلقى الخير في بلادك، ربما واحد راه يرحمك ولا يسلم عليك ولا يقول لك شباغ، راه هنايا راه كل واحد ملهي في اموره، وكل الناس استغلاليين بزاف في اوروبا. وهنا راه ما كاينش شي واحد يدفك شي حاجة لله في سبيل الله. راه الا قال لك نعم، عارف من ورا نعم ال profitage. الا شافك بنت غيطمع فيك، ولا ما بغيتيش غيجري عليك. ولا الراجل كذلك، انتم كتشوفوا قال لك من الصباح حتى العشية 60 اورو. الحمد لله اللهم لك انت اخويا، ماشي مشكل، جابتها الوقت. انا كندير نداء لهذا الشاب، الله يجازيكم بخير. الا كانوا ناس في اسبانيا، هو راه قريب لاسبانيا، هو راه كاين في افينيو، هو كاين في افينيو. الا كان شي ولد الناس، شي انسان عنده مثلا شي شركة ديالو في اسبانيا ولا شي حاجة بحال هكا، وقدر يتعامل معاه، يدير ليه شي contrat وهذا ويتعاون معاه، تيدير الوريقات ديالو ويطلع عليه المسائل. انا والله غنشكرو جزيل الشكر. الله يرحم لك الوالد. وغادي نكون ممتن لهذا العمل اللي غيدير هذا الشاب. بغيتو يسهل لي الله الامور. كنتمنى. الله يرحم لك الوالدين. كنتمنى لان مسكين داك من 2019 هو بلا وريقات، من 2019 بلا وريقات، يعني من 2019 الى يومنا هذا السيد بلا وراق، فهمتوني؟ بالنسبة للزواج حتى وحده ما غتبغي تتزوج به بالوراق، باش نتفاهموا على هذه القضية هذه، باش ما نبقاوش نكذبوا على ريوسنا، غا باش ما نبقاوش نكذبوا على ريوسنا، راه عند وراهم وما بغاوهمش، عادي بلا هذا بلا وراق، باش نبقاو نهضروا بلغه الواقع، ما نبقاوش نضحكوا على ريوسنا. هذا السيد راه دار لي نداء بهذه الطريقة، الا كان شي مرضي، شي ولد الناس، شي انسان، وتا الا كان شي واحد ما تواصلش معاه وقدر يتواصل معايا انا ويقول لي هذاك الشاب ديال فرنسا اللي ما عندوش الوراق بغيت نعاونو، راه ربي غيجازيك وانا ما غنساش لك هذا الخير. الا قدرتوا تعاونوا هذا الشاب ربي اللي غيجازيكم، والله يسلمك اخويا. امين اخويا. يا معاذ رد لي abonné. انا رديت لك abonné، مرحبا اخويا، شرف لي. الله يرحم لك الوالد، الله يسهل عليك اخويا انا اخويا. معاك، مرحبا. الله يرحم لك الوالدين. سير اخويا، الله يسهل عليك. امين اخويا، الله يسهل. معاك خويا، تحياتي لك. يا.